وذكر حجاج مصر خبر وفاة الشاعر عبد الله بن محمد الناشئ الأنباري، شاعر مجيد يعد في طبقة ابن الرومي والبحتري، أصله من الأنبار، أقام ببغداد مدة طويلة وخرج إلى مصر، كان من العلماء بالأدب والدين والمنطق، له قصيدة على روي واحد وقافية واحدة في 4000 بيت، له عدة تصانيف جميلة، ومن شعره: بكت للفراق وقد راعني بكاء الحبيب لبعد الديار، كأن الدموع على خدها بقية طل على جل نار.